الو. ليش يسد حياتي؟ اقول لك. ها. والحسين تعبتيني انت. ليش يسد بوجهي؟ اقول لك. عيني. هاي من تسمع هوسه؟ ماكو هوسه، انا كهرباء ماكو وضايجه وطاقة روحي. ربك كهرباء اصير مولده، فهميني. وحتى كل ساعة عرقان. عرقاني طبعا، هذا من يعرق إيه لازم مي، لازم اقول لك. ها حبيبي. يعني له مي بارد، لان هاي اكل يعني تسوي جاي وحماوه صاعده. طريق بعيد. الو. مي ازرق. ايش؟ اقول لك مي ازرق. ها؟ مي ازرق لو مي عادي؟ لا لا، انت الراديتر مالتك مشيشه. لا. ضحكه ضحكه ضحكي طاحت بالي. اقول لك حبيبي. هاي قلبي اقول لك. عيني. تدرين مي ازرق؟ اي مي ازرق، كله مي ازرق. تديرين؟ اي مي ازرق. إيه لازم رجش ما بيحب. ما بيحب ابد، ما بيحب، قبر سخونة. خلفته ونعنع على والديه. نعلع على والديه. الله. اقول لك. ها حبيبي. شلون هسه فهميني شلون تردين انا وياك؟ اي تعال طبب لي اياه، انا كرسي متفخ. اقول لك انا ما احب المتفخ. تعال شو تحب الطويل؟ لا. ها. مو اريد مواصفاتي ست، شلون يعني تودي شنو؟ اسمع، انا مواصفاتي عيون خضر. ايه ما اريد العيون، انا خرب الماسات. شعر طويل. ما اريد انا، ما اريد الماسحات. حلقي صغير. اريد ال body، ال body الماني لو هنغاري. ال body الماني يخبل. عليك الكعبة. والكعبة مرسيدس. يعني الكرنك مالك ايش قد مقصوص؟ ايه احكي ضحكي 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 طاحت قسمتي. اقول لك. حبيبي. الكرنك مالك ايش قد؟ نعم الفرندكسن. الو. شنو حبيبي؟ الفرندكسن مالك. ايش بيه؟ الحوز مالك على الجد الدنجيرة. ما سمعك، صوتك قاعد يقطع. طبعا يقطع، مو الورا يأذي. اي صوتك الورا يأذي، حيل يأذي. ايه بس اذا تحط دهن عيون عادي. ها؟ اذا تحطين دهن عيون عادي. شايلة خلفية مو طبيعية. لا. والكعبة. مال 112 مو؟ اي مال نوزل 112. ايه عن قلبك. ها حبيبي. هاي انت من يمي انت شغلتك مو تمام. الله العظيم ما حد يمي. انت وين بيتكم؟ احنا بيتنا بدي اقول لك بنادر. وين بنادر؟ ورا النسيج مباشرة. عليك العباس؟ العباس. يعني باكر اذا اجي للنسيج. تعال بيك. القاك؟ بس الباكر عندي دوام بالجامعة. بالجامعة؟ ايه. منين تركبين؟ منين تروح لايك؟ لا لا مأجرة خاط. وأنا عندك يا عمي أجرين مروتك. عندكم سيارات؟ لا عندنا بهبهانات. بهبهانات؟ ايه. اضحك اضحك. ها؟ انت شو اسمك؟ اسمي محمد. محمد؟ ايه. لا انت مو محمد. لا منو؟ انت مو علي؟ يا علي. لا شي لقبك؟ ما حد لقبنا، انا ما عندي لقب. لا عندك لقب. لا اودعتك ما عندي لقب. هسه ما لنا شغله باللقب. لا مو انت هسه من حكيتي، شوفي الحكاية لازم تكون بمكانها. ما لنا شغله باللقب، اقول لك حبيبي. قولي لي. عيني. هسه شلون انا عرقت. ها؟ انا عرقت. ما سمعت. عرقت وصدري عرق. طبعا صدرك عرق، راك عجين ويسكي. حبيبي انا خلعت. خلعتي؟ كل هدومي. وإذا خلعتي شو اسوي لك انا ابو مراية يعني؟ اي تعال. حبيبي تعال ايش فيك؟ اقول لك وين القاك اذا انت بنادر انا بابو ظبي. ضحكوا ضحكوا ضحكي. أبلج. حبيبي. أبلج. تحاكيك. بعد روحي. هاي من يمك؟ والله ما حد اكو. والعباس يمك احد شيء. والله. أبلج. حبيبي. انت يا نادر الاولى الثانية؟ لا الثانية. ها؟ الثانية. انت بنادر الاولى الثانية؟ قديش اقدر رصيد. بالثانية حبيبي. انا بعد بالاولى يم الاتصالات. صدق؟ والحسين حي الزهراء مدلينا بالباتريات. ايه مدلة. هي بعد قلبه هو انا سوى باتريات. حبيبي هسه شلون انا خلعت؟ خلعتي؟ يابا كلها هدومي. خلعتي ولا ما خلعتي؟ ماكو خبر. يلا تعال حبيبي. وين اجي؟ فوت لي اياه. ما اقدر افوت لك اياه لان انا مو تمام. ليش؟ الدلوي الاسبانة عاطلة صار لها يوم. اقول لك عليك الدورة. انا ما علي الدورة، انا رجال مو مرة. اوين؟ انت ما تشب عنيك شيخ حرب. شنو؟ ما تشب عنيك انت. حبيبي. ها؟ شلون بيا؟ انا اقول لك. ها. مو عندكم طباخ؟ اي عندنا. تشعلين الطباخ. هو انا غادية نار. مو دخلنا خدمة غطي طريقة. ايه. تشعلين الطباخ العين الكبيرة. زين. وتطبخين على الطباخ. ايه. وتشيلين الباسك. ايه. وخلين تشوف بالطباخ. ليش؟ الدودة تموت. لا ما تفوت الا بمالتك. مو انا مالتي طويلة. ليش ما يخالف؟ ها؟ حبيبي مو بدعي تعال. ها اقول لك. ها. انت تضلين بين مالاتك هاي طويلة وهاي قصيرة. مو راح اموت. وقلت كان كاشف الغطاء. يلا حبيبي شبيك؟ اقول لك. راوسها شبيك راوسها؟ ايه بس انت مو بنية. والله بنية. بس تبين والله. والخلقك بنية. والحسين مو بنية. والاسلام بنية. زين شلون اشوفك؟ يلا ما يخالف بنية ما يخالف. مو قاعد اقول لك تعال للجامعة واشوفك. بالجامعة؟ اي والله. ليش الساعة دي؟ كيفك؟ مو ادري مو الصبح اجيك. تقدر تطب لي جو الجامعة؟ لا ما اطب الجامعة ما اقدر. ها ما تقدر. ايه لان انا يوميا اطلع بالثنتين. ها؟ يوميا اطلع بالثنتين. الظهر. ايه. لان انا مو عندي تاكسي لا هاي بس تشمل لايت. لا لا يتفق لايت. مال النجف. لا يا ترفق لايت تقدرون توقف لي؟ ايه. جوا الجسر مال الجامعة. ها؟ الجسر مال الجامعة تندله؟ الجسر غير؟ ايه. اندله. هو هناك توقف لي. يعني مو شلون يعني شلون ادق عليك تدقين علي كيف؟ لا انت تدق علي. ترى مثلك انا ما اقدر. ما يخالف. يعني هذا الرقم احفظه؟ احفظه بقلبك. لا ما احفظه بقلبي راح اكتبه على الدشبول مال السيارة. يلا ما يخالف كتبه على الدشبول. يلا راحتك يلا باكر اخابرك الظهور. يلا bye bye. هلا على راحتك يلا.